السلام عليكم من مطبخ ام محمد. اليوم عندنا لابيري بالمرقاز، يعني ما تديش وقت، حوالي 20 دقيقة لا اكثر تكون لابيري تاعك جاهزة. عندنا لهنايا هذا لابيري يعني عبارة عن عصيدة البطاطا. عندنا مسحوق البطاطا، هذا راكي تلقايه في المحلات، تلقايه علب او تلقايه بالميزان. عندي نقانق اللي معروفة عندنا احنا بالمرقاز، راهو مصنوعه في البيت. راح تلقاي الفيديو تاعها في نهايه، تلقاي الفيديو اسفل الرابط. عندنا مغرف تاع زبده، عندنا الملح، عندنا كمون، عندنا زيت لقلي تاع المرقاز ولا قلي النقانق، وعندنا حليب. راح نبداو على بركه الله. بعد ما لحت نصف الكميه تاع الحليب راح نلوح هذاك المسحوق نتاع البطاطا. كي تشوفي كيفاش شرباتو، يعني حوالي 300 غرام مسحوق بنصف لتر حليب على الاول. ومن بعد نبقى نزيد في الحليب حسب واش تتشرب، خاطر ماكش هذا عصيدة البطاطا هذه او مسحوق البطاطا هذا انواع. حتى هو كاين اللي يطلب كمية الحليب بزاف وكاين اللي ما يطلبهاش. هاكي تشوفي كل وين تشوفها نشفت نحاول اني نزيد لها الحليب، نلوح الملح نتاعي، ونبقى مع الخلط المستمر حتى نتحصل على عصيدة. نزيد شوية تاع الحليب، راح نكمل الكميه تاع الحليب كما قلت لك 300 غرام نتاع مسحوق البطاطا راح يدي لتر ونصف او لتر وربع تاع الحليب. العصيده تاعي راهي جهزت، راح نلوح لها هذيك الزبده، مغرف تاع الزبده، ونبقى في الخلط. هاي ليك دركا راح نغطي عليها ونطفي، نقلي المرقاز ونولي لها لوح مغرف ولا زوج برك تاع الزيت، خاطر ما بغيتش زيت بزاف. بعد ما تسخن هذيك الزيت نحط هذاك المرقاز تاعي، ما نبقاش نحرك بزاف باش ما يتحلش حتى يحكم روحو مع الزيت. بهذه الطريقه فقط. المرقاز تاعنا راهو طاب، راهي الريحه تاعو تشهي ما شاء الله، شهيتكم بالجنه. بهذه الطريقه المرقاز تاعي راهو طاب. نحيه كيما قلت لك على الاول، ما نلوحش الزيت بزاف خاطر ماكش راح نستعمل هذيك الزيت. راح نلوح لها كاس تاع فنجان عفوا تاع الماء. حاولي بالعقل نحي المقله على النار ولوحي هذاك الماء لا تتحرقي. راني لوحت فنجان تاع الماء، راح نزيد القليل مغرف، يعني مغرف صغيره تاع الكمون، ونخلي هذاك الخليط تاع الماء وهذيك الزيت يغلاو باش نقدم بهم هذيك العصيده ولا هذيك لابيري تاعي. لابيري تاعنا راهي اصبحت جاهزه بالمرقاز. هاي ليك، نتمنى انها تنال اعجابكم. لاصوص هذه حطيتها منا باش من اللي حاب يزيد يعني كميه تاع لاصوص. شهيه طيبه والسلام عليكم.